السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف الثاني الإعدادي بمدرسة نوصل غد الإعلانية بنين، هنبدأ النهاردة إن شاء الله أولى فيديوهاتنا لشرح ما تبقى من منهج الرياضيات للصف الثاني الإعدادي، ونبدأ النهاردة إن شاء الله بعكس نظرية فيثاغورث. عكس نظرية فيثاغورث، طبعا كلنا في أولى إعدادي خدنا نظرية فيثاغورث وعرفنا إن نظرية فيثاغورث بتتكلم عن العلاقة بين أطوال أضلاع مثلث قائم الزاوية، وقلنا إيه؟ لو أنا عندي مثلث أ ب ج قائم في باء، بلاقي إن إيه يا سيدي؟ العلاقة بين أطوال أضلاع المثلث أ ب ج القائم في باء إن مربع طول الوتر اللي هو أ ج تربيع يساوي مجموع مربعي طولي ضلعي القايمة اللي هم أ باء تربيع زائد باء ج تربيع. يبقى لو أنا عندي مثلث قائم الإيه؟ الزاوية، بستنتج العلاقة بين أطوال أضلاع المثلث القائم الزاوية من خلال نظرية فيثاغورث. العكس بقى، لو أنا عندي مثلث أ باء ج ولقيت إن مربع أكبر ضلع فيه يساوي مجموع مربعي طولي الضلعين الصغيرين، أستنتج على طول إن المثلث أ باء ج قائم الإيه؟ الزاوية. فلو اتجهت من المثلث أ باء ج القائم في باء، بستنتج العلاقة اللي هي أ ج تربيع يساوي أ باء تربيع زائد باء ج تربيع. ولو عكست الاتجاه ولقيت إن المثلث أ باء ج فيه أ ج تربيع يساوي أ باء تربيع زائد باء ج تربيع، بستنتج إن المثلث أ باء ج قائم الزاوية باء، ودي اللي هي عكس نظرية فيثاغورث. يبقى الاتجاه من المثلث للعلاقة ده نظرية إيه؟ فيثاغورث. الاتجاه من العلاقة للمثلث أو تحقيق العلاقة في أي مثلث بستنتج على طول إنه قائم الزاوية، ده عكس نظرية فيثاغورث. فبقول في أي مثلث إذا كان مربع أكبر الأضلاع يساوي مجموع مربعي طولي الضلعين الصغيرين، فإن المثلث يكون قائم الإيه؟ الزاوية. يعني لو أنا عندي مثلث أهو س ص ع، وكان طول س ص 5 سم وطول س ع 12 سم وطول ص ع 13 سم، وقال لي أثبت إن المثلث س ص ع قائم في س مثلا. فبعمل إيه؟ بجيب أكبر ضلع فيه اللي هو ص ع أو المقابل لزاوية إيه؟ س، اللي هو أثبت إنها قايمة ص ع. بجيب مربع طوله اللي هو 13 تربيع يساوي 169. بجيب مربعي طولي الضلعين الصغيرين اللي هم س ص تربيع زائد س ع تربيع، 5 تربيع زائد 12 تربيع 25 زائد 144 يساوي برضه 169. هلاقي إن ص ع تربيع يساوي س ص تربيع زائد س ع تربيع. استنتج على طول ان المثلث س ص ع قائم الزاوية في ايه؟ في س، وده عكس. ومعانا اول تمرين استخدم فيه عكس نظرية فيثاغورث. بيقول لي ايه؟ الشكل أ باء ج د شكل رباعي، زاوية باء زاوية قايمة، أ باء 12 سم، باء ج 16 سم، د ج 15 سم، أ د 25 سم. بيقول لي من بيانات الشكل المقابل أثبت أول حاجة إن قياس زاوية أ ج د يساوي 90 درجة، ثم المطلوب الثاني بيقول لي أوجد مساحة الشكل أ باء ج د. طبعا علشان أثبت إن زاوية أ ج د الموجودة في المثلث أ ج د زاوية قائمة أو قياسها تساوي 90 درجة، لازم الأول أكون عارف أطوال الثلاث أضلاع بتوع المثلث أ ج د. أ د عطوهولي ب 25 سم، د ج عطوهولي ب 15 سم. الأول أجيب له طول أ ج. أجيبه منين؟ من المثلث أ باء ج القائم في باء من نظرية إيه؟ فيثاغورث. أقول له بما أن المثلث أ باء ج قائم في باء، إذا أ ج تربيع مربع طول الوتر يساوي أ باء تربيع زائد باء ج تربيع مجموع مربعي طولي ضلعي الإيه؟ القايمة. أ باء 12 تربيع 144، باء ج 16 تربيع 256 مجموعهم 400، يبقى أ ج يساوي جذر ال 400 هيساوي 20 إيه؟ سم. كده عندي أطوال أضلاع المثلث أ ج د الثلاثة.
اقدر اثبت او اشوف هل زاويه ا ج د قائمه ولا لا. اجيب ايه؟ مربع طول الضلع المقابل لزاويه ا ج د اللي هو ا د. اقول له بما ان اهو ا د تربيع يساوي 25 تربيع 625، واجيب مجموع مربعي طولي الضلعين الصغيرين اللي هم ا ج وج د. ا ج تربيع زائد ج د تربيع يساوي ا ج تربيع عندي ب 400، ج د تربيع 15 تربيع 225 هيساوي برضه 625، دي 2. يبقى من 1 و2 هستنتج ان قياس او الاول ان ا د تربيع يساوي ا ج تربيع زائد ج د تربيع. اذا قياس زاويه ا ج د يساوي 90 درجه، ودي اللي هي عكس نظريه ايه؟ فيثاغورث. ده المطلوب الايه؟ الاولاني. المطلوب الثاني بيقول لي اوجد مساحه الشكل ا ب ج د. طبعا ده شكل رباعي ما هوش شكل خاص، ده مجرد شكل رباعي 4 اضلاع. طب اجيب مساحته ازاي؟ اجيب مساحه المثلث ا ب د ا ب ج القائم في باء، واجيب مساحه المثلث ا ج د القائم في ج، اجمعهم مع بعض هيديني مساحه الشكل ا ب ج د، مجموع مساحتي المثلث ا ب ج والمثلث ا ج د. طبعا كلنا عارفين ان مساحه المثلث القائم الزاويه يساوي نص حاصل ضرب طولي ضلعي الايه؟ القائم. فاقول له بما ان اهو مساحه المثلث ا ب ج يساوي نص ب ج في ا ب، يعني نص في 12 في 16 يساوي 6 في 16 ب 96 سنتيمتر مربع. واقول له مساحه المثلث ا ج د هيساوي نص ا ج في د ج، يعني نص في 20 في 15 هيساوي 150 سنتيمتر مربع. يبقى مساحة الشكل ا ب ج د هيساوي مساحة المثلث ا ب ج اللي هي 96 زائد مساحة المثلث ا ج د اللي هي 150 هيساوي 246 سنتيمتر ايه؟ مربع. تمرين تاني برضو بتكلم او بستخدم فيه عكس نظرية فيثاغورث. بيقول لي مثلث س ص ع، س ه عمودة على ص ع س ه 6 سم، ص ه 4 سم، ع ه 9 سم. بيقول لي اثبت ان س ص عمودة على س ايه؟ ع. طبعا هستنتج او هثبت ان س ص عمودة على س ع اذا ثبت ان قياس زاوية ص س ع تساوي 90 درجة. وامتى زاوية ص س ع تساوي 90 درجة؟ إذا ثبت إن ص ع تربيع يساوي س ص تربيع زائد س ع ايه؟ تربيع، اللي هي عكس نظرية فيثاغورث. طبعا ما عنديش س ص ولا عندي س ع، فهضطر الأول أجيب له س ص وأجيب له س ع. منين بقى؟ من المثلثين س ه ص القائم في هاء من نظرية فيثاغورث، والمثلث س ه ع القائم برضه في هاء من نظرية ايه؟ فيثاغورث. أقول له بما أن أهو المثلث س ه ص قائم في هاء، إذا س ص تربيع يساوي س ه تربيع زائد ص ه تربيع. س ه 6 تربيع 36، ص ه 4 تربيع 16 مجموعهم 52. نفس الطريقة برضه في المثلث س ه ع قائم في هاء، هجيب له س ع تربيع هيساوي س ه تربيع زائد ه ع تربيع يساوي 36 زائد 81 هيساوي 117. كده جبنا س ص تربيع وجبنا س ع تربيع. اقدر بقى اجيب له س ص تربيع زائد س ع تربيع، 52 زائد 117 هيساوي 169. ناخد دي 1 واجيب له ص ع تربيع. ص ع اللي هي 4 زائد 9 13، يبقى 13 تربيع برضه 169. ناخد دي 2، يبقى من 1 و2 هستنتج ان ص ع تربيع يساوي س ص تربيع زائد س ع تربيع. اذا المثلث س ص ع قائم في س، اذا س ص عمود على س ع. وبكده غطينا اول جزء من الجزء اللي فاضل لنا في المنهج اللي هو نظريه ايه؟ عكس نظريه فيثاغورث. وبعد كده ان شاء الله هندخل على المساقط ثم نظريه اقليدس ثم تعيين نوع مثلث او تعيين نوع زاويه في مثلث. ارجو ان يكون غطينا اول جزء اللي هو عكس نظريه فيثاغورث بصوره يعني واضحه بالنسبه لكم. وان شاء الله لو في اي استفسار ممكن ان شاء الله على جروب الواتس اللي هو موجود اللينك بتاعه على صفحه المدرسه
اي استفسار، اي تواصل، اي تمرين ان شاء الله واقف عليكم ولا حاجه ابعتوه لي وانا تحت امركم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.